السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا دائما عيوننا عليكم وقلوبنا معكم، نحن نراقبكم ونراقب تعليقاتكم في نفس الوقت. أعزائنا المشاهدين، كما عودناكم دائما بالبضاعة تاع الصيف، اليوم راح نجي لكم بالبضاعة تاع الشتاء وراها الحالة بدات تبرد. عزيزي المواطن، من الأحسن تجي في أسرع وقت تدي البضاعة تاع الشتاء. هذيك Philippe Plein survêt هذه، ها يا ولد بلادي، ها اخويا فيها من S 2 XL 350 الف. وعندنا les modèles هكا اديداس اللايك، زيد منا قرب قربي قربي، ها الاديداس هادو منا اللايك عاود، هادو كاع 350 الف. هادو منا شحال داروا الزريات؟ 300. 300. هذا تريكو وسروال. وا ensemble نديرو نشوف بس لما شريت نزه. ها التريكو تاعه هذا تاع المشتا والسروال اخويا 300 الف. السروال تاع سلاخو ارماني عاود كيف كيف 300. او الجاكيطه، الجاكيطه يا خويا تاع ال cuir، ها يا خويا شو كي دايرة البضاعة، فيها الصوف لداخل وراح تخلص حاجة top. 400 هذه خوتي. ومرحبا بالجميع اعزائنا المتابعين. شو كي داير اخويا، فيها الجيب هنايا، فيها les fossettes منا ومنا، تخرج الزيت، حفرة الزيت كما يقول. 400 خويا، الزرقاني وحفرة الزيت. l'estomac فرعتني. الشكاره. ها الشكاره تاع الدواء يا خويا، ها 400 الف خوتي. les jaquettes هاد les vestes cuir هادو كاع 400. دير الريحة ما شاء الله. 400 خوتي، مرحبا بكم. سراول الجير، سراول الجير راه عندنا، سراول الجير راه حنا جبنا لكم سراول الجير عاود. ها هي خوتي، ما سراول الجير 250 الف خوتي. كما عودناكم دائما راه كاين البضاعة خوتي. مرحبا بالجميع. المحل تاعنا دائما راه مفتوح من 10 حتى 12:30 و2:30 المغرب. والجمعة يا خويا راه حنا مبلعين نمشيو نرقدو، حنا خاطينا لا حراك لا والو، نمشيو نرقدو حنا. يا السلام عليكم.